الخط اللبناني والسوري الشرفاء. الآن تبدأ قوات وسرايا الاقتحام من الجيش السوري التوجه إلى قرية القصر وقرية السيد علي بعد أن تم التمهيد عليها وعلى مواقع ميليشيا حزب الله داخل الحدود السورية اللبنانية. من داخل قرية حوش السيد علي اللي كان محتلها ميليشيا حزب الله اللبناني، الآن دخلها الجيش السوري. انبسطتوا انه تصورنا الصبح؟ ما بتعرفوا انه خلفنا رجال ما بتاكل الاخضر واليابس؟ دخلوا على مواقع ميليشيا حزب الله لتطهيرها. هاي الارض للبناني والسوري الشرفاء، ما هو للمحتلين الغزاة، ما هو لتجار المخدرات. من داخل قرية حوش السيد علي الاشتباكات مستمرة بين الجيش السوري وميليشيا حزب الله اللبناني لدحرهم من هاي المنطقة بعد أن قاموا بقتل 3 أشخاص من أمن الحدود رميا بالحجارة. الآن كما نسمع الاشتباكات مستمرة. هلا قلكن ميليشيات حزب الله اللبناني وإيران طبول الصبح رح تضلوا تلطموا. طالما الجيش السوري عم يتقدم على الحدود السورية اللبنانية رح يضل اللطم للصبح. الطم ترتاح، ممكن ترتاح.